السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبواب السماء مفتوحة، أدعو وألح في الدعاء. اللهم سخر لي من حظوظ الدنيا ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. يا رب اسعدني ثم اسعدني حتى تبلغ سعادتي عنان السماء. اللهم اكتب لي تغير للأفضل في نفسي وحالي، وحقق لي ما أتمنى، ولا تجعلني وجع ولا عبئا لأحد. اللهم لا تحرمني خيرك بقلة شكري، ولا تخذلني بقلة صبري، ولا تحاسبني بقلة استغفاري، فأنت الكريم الذي وسعت رحمتك كل شيء. يا رب يا رب أقولها وأنا أعرف تمام المعرفة أنني لن أخيب، وأعرف أنك لن تمنع عني إلا ما كان شرا لي. لكن الإنسان كثيرا ما يتعلق قلبه بالشر الذي تدفعه عنه. اللهم أبدل ما أحببته نفسي من شر، وإجعل فيه الخير، كل الخير. اللهم ولا تحبط لي دعوة أتمناها لا يقدر عليها إلا أنت. اللهم غيرني لما تريد، واختر لي ما تشاء، واجعل قلبي متعلق بك وحدك، وبدل ما تراه عيني جميل بما تراه أنت، واجعلني أرى كل شيء من خلالك أنت. اللهم إني سلمتك أمري ونفسي في الدنيا، فاجعل دنياي كما تحب، وآخرتي برحمتك وليس بعملي، فما لي سواك أنت يا الله. اللهم لا تصب قلبي بذرة يأس، واجعل الأمل بك وحدك يا الله. اللهم إني أعوذ بك من سوء الحظ وضيق الصدر ومن فراغ الصبر. اللهم إني أسألك الخير في كل أمر ألقاه، وعند كل مرة أشعر فيها بالحيرة وأحتاج لثم دليل. اللهم إصابة القرار في كل شيء بأمر منك يا الله. ربي عوضني خيرا عن كل شيء انكسر بنفسي وكل يأس أصاب قلبي، ولا تجعل لي رجاء عند غيرك. اللهم أريني الفرح بمستقبلي. اللهم سر قلبي بفرحة تغنيني عن كل تعب. اللهم عوضني بالأجمل، وأرح قلبي بما أنت أعلم به. يا رب اجعل عفوك عني دائم. اللهم لا تصعب لي حاجة، ولا تعظم علي أمر. اللهم ولا تحني لي قامة ربي، ولا تكشف لي ستر، ولا تفضح لي سر. اللهم إن عصيتك جهرا فاغفر لي، وإن عصيتك سرا فاسترني. اللهم لا تجعل مصيبتي في ديني، ولا تجعل الدنيا أكبر همي. اللهم لا تجعل ابتلائي في جسدي، ولا في مالي، ولا في أهلي، ولا في أبنائي. اللهم لا تمكن مني حاسد، ولا تفرح علي أعدائي. يا رب امسح على صدري برحمتك، ولا تدع لي حزنا يقلق مضجعي، ولا هما يسرق النوم من عيني، ولا بكاء يرهق روحي. ربي تمم أموري القادمة على خير، وحقق لي ما أتمنى، واستر علي في هذه الدنيا وفي الآخرة، وابعد عني شر الناس، فأنت خير الحافظين، ورد كيدهم في نحورهم يا رب. اللهم إني أسألك توفيقا في طريقي، وراحة في نفسي، وتيسيرا في أمري. ربي أعوذ بك من شتات الأمر، ومس الضر، وضيق الصدر. اللهم إني أسألك يا رزاق، يا كريم، يا غني، يا ذا القوة المتين، أن ترزقنا رزقا حلالا واسعا طيبا مباركا فيه، عاجلا غير آجلا، ومن غير نصب ولا وصب ولا تعب، رزقا لا يلهينا ولا يطغينا، ويكون خيرا لي في دنياي وآخرتي. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك. حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله، إنا إلى ربنا راغبون. اللهم إني أعوذ بك من قهر يؤلمنا، ومن هم يحزننا، ومن فكر يقلقنا، وشخص يحمل خبثا لنا. اللهم إن كانت هموم الدنيا ضائقة في صدورنا، فاقضها لنا وأزلها عنا، واجعل أيامنا فرحا وسعادة يا الله.
رب استودعتك حياتي وأنا أعلم بأنها بقدرتك ستكون أفضل. يا من لا يقدر عليك أحد، أسألك راحة في نفسي وفي بالي وستر في الدنيا والآخرة. شكرا وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.